لو انت بنوته لسه اول مره تجيلك البريود، او انت بنوته بتتعرضي لمشاكل كتيره جدا في فتره البريود، احنا هنتكلم في الفيديو ده عن نصايح مهمه جدا تعدي فتره البريود عليكي بسلام وتبقي مرتاحه وما تحسيش ان الدنيا فيها مشكله في فتره البريود. فالفيديو ده مخصص للبنات فقط لا غير. يلا بينا. هلو على احلى بنات موجودين في الدنيا وموجودين في حياتي كلكم. ازيكم؟ عاملين ايه الاخبار؟ اتمنى دايما ان انتم تكونوا كويسين وتكونوا بصحه وسعاده وسلامه وخير. احنا هنتكلم في الفيديو ده عن بعض الستبس اللي هنمشي عليها خلال فتره البريود. هتعدي فتره البريود عليكي وانتي مرتاحه وانتي مطمنه بدون مشاكل بدون احراج، مع مثلا العيله عندك لو في عندك ولاد في العيله، او مع اي حد موجود في البيت. كل البنات بتكون في الفتره دي متوتره جدا، وبتكون الهرمونات بتبقى مش مظبوطه، فبتكوني يعني زي ما بنقول على تكه. فاي مشكله بتتعرضي ليها خلال فتره البريود بتاثر على نفسيتك جدا. احنا هنتكلم في الفيديو ده عن بعض الستبس اللي هنمشي عليها هتعدي علينا فتره البريود بسلامه وبراحه بالنسبه لك. اول نصيحه معايا اختيارك للفوطه المناسبه. طبيعي جدا ان انت لما تختاري الفوطه المناسبه هتكوني مرتاحه اكتر، فكل ما تكون الفوطه مريحه بالنسبه لك، مش بتكلكع، مش بتسرب، مش عامله لك مشاكل جلديه، مفيش التهابات، مفيش بكتيريا، مفيش ريحه، كل ده بيخليكي مرتاحه طبعا اكتر. طب احنا بنختار الفوطه الصحيه ازاي؟ الفوطه الصحيه احنا هنتكلم عن اختيارها في فيديو تاني مختلف، بس على السريع كده او بشكل مبسط. كل بنوته ليها مقاس معين في الفوط الصحيه، وانتي لو اول مره تجيلك البريود طبيعي ان انتي مش هتكوني عارفه المعلومات دي. طب احنا ازاي بنعرف مقاسنا الصحيح في الفوطه الصحيه؟ كل الفوط الصحيه وانت بتشتريها من الهايبر بيبقى ليها مقاس زي ما انت شايفه كده معايا. بصي، بيبقى ده المقاسات بتاعها. اول مقاس ده المقاس الصغير، تاني مقاس الوسط، تالت مقاس المقاس الكبير. كل واحده فينا ليها مقاس معين، وبتلاقي كل فوط صحيه موجوده في الهايبر بيبقى متعلم على المقاس بتاعها. يعني دي مثلا مقاسها وسط. طيب انت مثلا لو وزنك من 45 كيلو ل 60 كيلو، الافضل بالنسبه لك هيبقى المقاس الصغير. طيب لو انت مثلا من بدايه اول مره تجيلك البريود، او مثلا من اول ثالثه اعدادي لحد ثانوي، الامثل بالنسبه لك برضو المقاس الصغير. في بنوته دلوقتي هتقولي طب انا وزني تخينه، هينفع بالنسبه لي المقاس الصغير؟ ايوه اوكي، هينفع بالنسبه لك. ليه؟ انت لو حتى وزنك زايد ومثلا في مرحله مراهقه ما عدتيش الثانويه عامه، المنطقه دي بتبقى حجمها قليل، وتدفق البلد في الفتره دي مش محتاج ابدا مقاس كبير او متوسط او كده، محتاجه المقاس المناسب الصغير. كل ما هنختار الفوطه الصحيه بشكل صحيح، كل مش هتسرب معاكي، كل ما هيكون مفيش ريحه، كل ما فيش كلكعه في الهدوم، فانت هتبقي مرتاحه اكتر للفوطه الصحيه، وهتحسي كانه يوم عادي بالظبط ماشي عليكي زيه زي اي يوم مناسب بالنسبه لك. فمثلا عندك الفوط الصحيه المقاس الصغير بيبقى ده شكلها اهو، بيبقى حوالي طولها 29 سنتي، من 25 سنتي ل 29 سنتي، بتبقى الانسب زي ما احنا قلنا للبنات في بدايه مرحله البريود. ولو انت مثلا عايزه المقاس المتوسط بيبقى من اول مثلا 29 لحد تقريبا 30. ده الوسط، ده المقاس المتوسط في طوله وفي عرضه. تمام كده. المقاس طبعا الطويل بيكون ده شكله بيكون حوالي 35 سنتي، وده شكله. الفرق بين التلاتة بيبقى واضح مجرد بس مقاس بين التلاتة. يعني شايفة معايا مثلا لما بنحطهم كده على بعض اهو، الفرق في الطول فقط لا غير. ده القصير، ده المتوسط، ده الطويل. كمان وانت بتختاري الفوطه الصحيه ابعدي تماما عن اي فوطه صحيه بيكون فيها عطور. بيبقى مكتوب برضو في الفوق على اللي هو من بره مثلا بريحه كذا بلا رائحه. حاولي تختاري دايما اللي من غير ريحه بدون عطور. طب في بنوته دلوقتي بتقولي انا بتجيلي في الفتره دي ريحه مش ظريفه خالص، وببقى متضايقه وببقى مش طايقه نفسي، فبحاول ان انا اختار الفوطه الصحيه يكون فيها برفيوم او ريحه علشان تمنع الريحه المقززه بالنسبه لي دي.
بُصّي، هو الحل الوحيد بالنسبة لِك للريحة المش ظريفة دي، إن أنتِ تهتمي بالنضافة الشخصية وإن أنتِ تغيّري الفوطة بشكل مستمر. كل ما هتختاري الفوطة بريحة ده معناه التهابات جلدية، كمان معناه تكاثر للبكتيريا في المنطقة دي. وده ينقلنا لنقطة إيه، إن إحنا لازم نغيّر الفوط الصحية من 4 ل6 ساعات بالكتير. كل ما هتغيّري الفوطة الصحية مثلًا في خلال 4 ساعات، كل ما هتمنعي التسريب، كل ما هتمنعي إن الريحة اللي مش بتحبيها دي أو بتكون مش ظريفة تكون موجودة. هو ده الحل الأمثل لموضوع الريحة. طيب في بنات برضه هترد عليَّ دلوقتي هتقول لي: طب ما أنا لمّا أغيّر الفوطة الصحية كل 4 ساعات ده معناه إن هتكون تكلفة عالية خلال مثلًا الأسبوع بتاع الperiod أو ال5 أيام أو ال3 أيام. أمّا تكون تكلفة عالية عليكِ في الفوط الصحية، أحسن تمامًا لمّا بعد كده لا قدر الله تعالجي مثلًا مشاكل زي التهابات مهبلية، التهابات جلدية. كل المشاكل اللي بتحصل عندِك في الsensitive area أو حتى الإسمرار بسبب عدم تغييرِك الصحيح للفوط الصحية أو إن أنتِ بتختاري الفوطة الصحية بشكل غلط. تالت نصيحة معايا طريقة غسل المنطقة الsensitive area أو المنطقة الحساسة دي مهمة جدًا. طريقة الغسيل والتجفيف مهمين جدًا. بمعنى إيه؟ إن المفروض علينا إن إحنا نغسل المنطقة دي في فترة الperiod أو إن هو يبقى روتينِك العادي، بس في فترة البرد يكون الاهتمام زيادة شوية. بمعنى إن إحنا لازم نغسلها بالمَيّة الفترة أو المَيّة الدافية، ولا هي سخنة أوي ولا هي باردة أوي. يعني حتى لو في بنات مثلًا في فصل الصيف بتحب إن هي تاخد shower بالمَيّة الباردة، لأ الأفضل إن أنتِ تاخديها بالمَيّة الفترة. ولازم حتى لو أنتِ مثلًا خدتِ shower النهارده لازم إن أنتِ تغسلي المنطقة دي مرتين في اليوم في فترة البرد بالمَيّة الفترة. بنوتة هتسألني دلوقتي وتقول لي: طيب ما أنا ممكن أستخدم الغسول. الغسول حلو جدًا برضه في فترة البرد، بس ما ينفعش إن أنتِ تستخدمي الغسول مثلًا مرتين في اليوم، ما ينفعش تستخدميه يوميًا حتى لو هو غسول طبي. فالمفروض إن إحنا بنختار الغسول المناسب لنوع بشرتنا، ومعدل الحموضة في الغسول ده مناسب للsensitive area. كمان إن إحنا ما نستخدمش أبدًا الصابون العادي. الصابون العادي ده بيكون مليان كل مواد chemical فبتبقى مضرة جدًا للsensitive area، بتسبب اسمرار، بتسبب جفاف، بيقتل البكتيريا النافعة. طب الحل إن إحنا نغسل بصابون طبي زي مثلًا ديتول. طيب لأ أنتِ هتقولي لي دلوقتي التكلفة هتبقى عالية عليَّ إن أنا أستخدم ديتول أو الكلام ده. بلاش تستخدمي صابون طبي خالص ولا صابون عادي، استخدمي المَيّة الفاترة. المَيّة الفاترة من أحلى الحاجات للsensitive area، مش محتاجة كل الحاجات دي، فهي already بتنضف نفسها بنفسها، ربنا عملها كده. بس الأفضل إن إحنا نستخدم المَيّة الفاترة مرتين في اليوم. وكمان بعد ما نغسلها بشكل صحيح إن إحنا لازم نجفف منطقة الsensitive area على طول باستخدام الكلينكس أو المناديل اللي بتبقى موجودة في التويلت، والمفروض ده يبقى من الروتين بتاعِك. إحنا لازم المنطقة دي تبقى جافة. كل ما هتكون رطبة وفيها مَيّة كل ما هيتكاثر البكتيريا أو الفطريات في المنطقة دي. وأنتِ خلال فترة البرد بتكون المناعة ضعيفة عندِك فمعرضة لا قدر الله لأي مشكلة صحية. فأنتِ تحاولي دايمًا تجففي قبل ما تخرجي من الحمام باستخدام المناديل، وتكوني وأنتِ بتلبسي الفوطة المنطقة ديّة ما فيهاش أي نقطة مَيّة علشان الفطريات أو البكتيريا. رابع حاجة إن إحنا لازم ناخد shower على طول سواء صيف أو شتا. كان في طلع بعض الخرافات يعني أنا مش عارفة هي لسه مستمرة والّا لأ، إن ممنوع إن أنتِ تاخدي shower خلال فترة البريود وغلط على جسمِك. بالعكس الshower مفيد جدًا يا بنات ليكِ خلال فترة البريود، والأفضل تمامًا يكون بالمَيّة الفاترة حتى لو في فصل الصيف. كلنا في فصل الصيف بنحب إن إحنا ناخد shower بمَيّة باردة على أساس إن الجو حَر وكده. خلال فترة البريود خلّيها مَيّة فاترة. المَيّة الفاترة هتهدّي آلام الضهر، آلام البطن، هتحسسِك إن جسمِك مرتاح عن الأيام العادية. في الأيام العادية براحتِك اختاري المَيّة الباردة عادي، لإن هي طبعًا الأمثل لصحة الجسم وبتشد الجلد. لكن خلال فترة البريود خلّيها بمَيّة فاترة هيكون الأفضل بالنسبة لِك، والأفضل كمان إن أنتِ تاخدي shower بشكل يومي. خامس نصيحة معايا بعد مثلًا ما إحنا اتكلمنا عن النضافة الشخصية لمنطقة الsensitive area خلال فترة البريود، لازم كمان تتأكدي قبل ما تخرجي من التويلت إن المكان اللي أنتِ كنتِ قاعدة فيه أو بتعملي فيه أي حاجة مكان نضيف تمامًا. تتأكدي مثلًا من قعدة التويلت، من المقابض، من الحنفيات، لازم يكون نضيف، بحيث إن مثلًا لو أي حد عندِك في البيت دخل وراكِ التويلت ما يحسش
إن أنتِ عندِك البريود، بلاش إن أي حد حتى لو من عيلتِك، حتى لو من مامتِك تبقى عارفة إن عندِك البريود إلا عن طريق الصُدفة. ما تخلّيش الدنيا تبقى محرجة بالنسبة لِك لو مثلًا باباكِ دخل وراكِ التويلت أو حد من إخواتِك الولاد يلاقي في مثلًا نُقط من البلاد أو في ريحة مش ظريفة. حاولي إن أنتِ تضبّطي الدنيا كده. وقبل ما تخرجي برضه من الحمام لازم إن أنتِ تغسلي إيدِك كويس جدًا بصابون طبي زي ديتول. طب أنتِ مش عندِك ديتول، استخدمي الصابون العادي، ولو إن يعني هو مش بيعمل أي حاجة من خلال النضافة، بس استخدمي الصابون العادي وبعدين رشي مثلًا الكحول الإيثيلي اللي هو بنسبة 70%. أكيد طبعًا هو كله متوفر في كل البيوت حاليًا علشان الكورونا وعلشان الحاجات دي. رشي كحول قبل ما تطلعي، وكمان وقت ما بتغيّري الفوطة يكون في أكياس سودا صغيرة وتحطي فيها الفوطة المستعملة وتقفلي عليها وتبدئي ترميها في باسكت الزبالة. ما تخلّيش إن أي حد حاسس إن أنتِ طالعة من التويلت كنتِ بتعملي فيه حاجة. خلّي الدنيا تبان طبيعي ما يبقاش في حد واخد باله أوي من الموضوع بتاع البريود ده. حتى لو أنتِ متجوزة إخواتِك، باباكِ، هو شيء عادي جدًا بس مش مُحبذ إن يحصل كده، لإن في الطبيعي يعني كل الرجالة بتقرف من المواضيع دي، وبتحسي إن أنتِ من جواكِ حتى لو ما حدش اتكلم أو حد وجه لِك أي كلمة أنتِ بتكوني على تَكّة زي ما بيقولوا، مش عايزة أي حاجة. يعني أنتِ لو لاحظتِ إن في نقطة blood في الحمام بعد ما بتخرجي، أنتِ نَفْسِك هتكوني متضايقة. سادس نصيحة معايا، وقت ما تكوني خارجة سواء في فترة الperiod أو قبل الperiod بكام يوم، أنتِ لازم يكون في شنطتِك فوطة أو 2 أو 3 تحطيها في شنطة صغيرة كده جوّه شنطتِك وتبقى موجودة معاكِ على طول. بحيث إن أنتِ مثلًا رايحة التمرين، رايحة الجامعة، رايحة كورس، رايحة في أي مكان هتقعدي فيه مثلًا فترة طويلة، تبقي أنتِ مش خايفة أو مش قلقانة أو مش حاسة إن هيحصل لِك مشكلة. حسيتِ مثلًا وأنتِ موجودة في المكان ده إن في تسريب، هتدخلي أقرب تويلت وهتبدئي إن أنتِ تغيّري الفوطة اللي أنتِ حاطاها. وكمان لازم طبعًا يكون معاكِ الأكياس السودا اللي أنا قُلت لِك عليها دي، بحيث إن ما حدش ياخد باله أنتِ عملتِ إيه أو حصل إيه أو غيّرتِ إيه. فكل ده طبعًا هيخلّيكِ مش ما تتعرّضيش أبدًا لمواقف محرجة. ممكن مثلًا لو أنتِ خارجة وعندِك البريود ممكن تكوني في مكان مش قريب منِّك مثلًا صيدلية، فمش هتعرفي إن أنتِ تشتري، وأنتِ ليه يعني تعرّضي لنفسِك لموقف زي ده؟ الموضوع بسيط جدًا. كلنا كبنات بنشيل شنط الإيد أو شنطة التمرين أو شنطة الcourses أو كده، لازم تكون في فوطة أو 2 احتياطي معاكِ فيهم. آخر نصيحة مهمة معايا هو الأكل الصحي. في فترة البريود دي لازم إن إحنا نعتمد أكتر على الأكل الصحي علشان نعوّض العناصر اللي إحنا بنفقدها أو البلاد اللي إحنا بنفقده من جسمنا. وتاخدي بالِك إن المناعة عندِك بتكون ضعيفة جدًا خلال فترة البريود. تحاولي تكتري من الأكل الصحي، تاكلي بروتين، تاكلي نشويات بكمية معقولة، تاكلي فواكه كتير، خضار كتير، وتشربي طبعًا مَيّة كتيرة جدًا. وابتعدي تمامًا عن الأكل الspicy علشان الspicy هيكون هيسبب وجع في بطنِك أكتر خلال فترة البريود. كمان من أفضل المشروبات اللي أنتِ هتشربيها خلال فترة البريود اللي تهدّيكِ وتخلّيكِ مرتاحة، ينسون، نعناع، قرفة. في مشروب تحفة أنا ماشية عليه شخصيًا وحقيقي هو أكتر حاجة بتريحني، هو التفاح بالقرفة. هتلاقي الpackets دي موجودة في السوبر ماركت في القسم بتاع اليانسون والقرفة والحاجات دي. هتلاقي مكتوب عليه تفاح بالقرفة، طعمه جميل جدًا، هيهدّيكِ وهيخلّيكِ مرتاحة. ابعدي تمامًا عن المسكنات اللي بنجيبها من الصيدلية. كل البنات حاليًا بتستسهل وبتاخد مسكنات. لو أنتِ مشيتِ على الsteps دي وأكل صحي بدون spicy، كمان مثلًا المشروبات اللي باقول لِك عليها دي، أنتِ مش هتحتاجي خالص للمسكنات، لإن كل ما هتمشي على المسكنات أو هتتعودي عليها من وأنتِ صغيرة لحد ما تكبري، كل ما هتبدأ ما تجيبش أي effect معاكِ، وكمان جسمِك هيتعود عليها أكتر. إحنا نحاول إن إحنا نمشي أكتر على الحاجات الnormal الطبيعية اللي ربنا مهيّأها لنا وموجودة، ودي طبعًا نِعَم بالنسبة لنا. كمان لو عندِك ألم كتير جدًا في بطنِك، هتجري طبعًا على المُسكِّن. أنا هاقول لِك على حل مناسب جدًا، في حاجة في الصيدلية اسمها القِربة. القِربة دي بتمليها يا إما مَيّة
باردة خلال مثلًا ما بيكون حد عنده سخونية أو كده وبيحطها مثلًا على البطن أو كده. خلال فترة الperiod عندِك اشتريها من الصيدلية سعرها تقريبًا 45، 55 سعرها بسيط، وابدئي امليها مَيّة هادية أو فترة وحطيها على منطقة البطن أو مثلًا على منطقة الضهر اللي فيها ألم بالنسبة لِك. أنتِ مش متخيلة القربة دي اختراع إزاي وإن هي هتهدّي عليكِ الدنيا. كان زمان أمهاتنا كانت بتعمل كده، بتستخدم القربة دي وما بتستخدمش أبدًا المسكنات، فهي فعليًا عن تجربة هي من أحلى الحاجات اللي هتهدّي الدنيا عليكِ. كوباية نعناع دافية، القربة على بطنِك، بس خلاص ما فيش أي مشاكل ولا في أي ألم عندِك خلال فترة البرد. أتمنى إن الفيديو يكون عجبكم وكان مفيد بالنسبة لِك وكان بسيط وعرفتِ إزاي تعدّي فترة البريود على خير بدون أي مشاكل. شوفي الفيديو اللي جاي هنتكلم فيه عن أنواع الفوط الصحية، وكمان اللي بعده هنعمل reviews عن أنواع الفوط الصحية، كل براند هنتكلم عنها وهاقول لكم رأيي فيها إيه. هتوحشوني جدًا وما تنسيش تعملي سبسكرايب للقناة وتفعّلي الجرس اللي جنبه عشان تضمني إن هيوصلِك notification بكل review جديد أنا باقدّمه ليكم.